وبركاته. أعزائي المشاهدين، نتواجد الآن في مهرجان السمع الدولي، ولقاءنا اليوم مختلف تماما بوجود الأستاذ فرحان الشقير الذي هو وائل، والذي زار المهرجان والذي له علاقة بالصحراء وله علاقة بالماشية وله علاقة بالإنتاج الحيواني. هذا الرجل يعني له خبرة وتجربة كبيرة في حياة البادية. اليوم يحدثنا عن المهرجان وعن اللي شاهد بالمهرجان. الله يمسيكم خير ابو وائل. يعطيك العافية فيصل، الحمد لله ونشكر. هذا الكهرباء كنا قبل 5 سنة ما نحلم بهالشيء. لكن الحمد لله شكرا ونشكر الله ونشكر قناتنا الرشيدة. اليوم صار لي طول عمرك بالرياض عدة جدة، ولا صار لي جدة عندنا بالرياض. وحنا ما هو بس المهرجان هذا الفزان، فزنا المهرجان في الطريق وفزنا المهرجانات قبل ضغط الوجيلة، وحنا أصحاب سوابق يعني على ميدان. اي والله الحمد لله، نحمد الله ونشكر. الحمد لله ونشكر. والسمن شفت السمن شفته، وسمن منتج صحيح إنتاج بادية. نعم الإنتاج، الناس لها الخبرة، وتعرفت مع الطبيب اللي شفته هنا وفعلا هذا الشماليات صحيح. يوصل منتج على البورصة، وصل منتج 53 تقريبا. وبعدين متمكنات والله متمكن شوي لأن هذا خبرة يعني سني أو أكبر شوي. الله يعطيك العافية. الله يعطيك العافية أبو فيصل، ودايم سباب أبو فيصل، ودايم نروح عليهم فتحة. الله يجزاك. اي والله دايم كل متابع. نتابع امكانياتك. الله يجزاك خير. وانتم كم واحد والله اذا كنت تفكر جميل. الله يجزاك. شهادتك شهادة اعتز بها طبعا. هي والله شكرا. نسلنا صاحب السمو نتابع امكانياتك. الله يجزاك خير. وانتم كم واحد والله اذا كنت تفكر جميل. الله يجزاك. شهادتك شهادة اعتز بها طبعا. هي والله شكرا. نسلنا صاحب السمو الملك سلطان صاحب اليد الاولى. هو الداعم وهو المقيم هو الداعم. نعم. ندعو الله طال عمركم طولة العمر بالتوفيق. الله يرضى. نطلب الله ان يطول عمركم. اللهم امين. اللهم امين. ولي عهد امين. اللهم امين. رشيده بالنسبه للسعوديه والشعب السعودي. اشكركم. ربنا لا يضيع. اللهم امين. نحمد الله ونشكره. الحمد لله. انا اليوم كنا ضوء. الحمد لله. انا كل اليوم انا على التلفزيون اتفرج على من جميع مناطق المملكه، ما تلقى مشاهد الوطن. اللهم لك الحمد. هذا من فضل جميعا. فضلك قياداتنا. اي والله. شكرا لكم. شكرا. شكرا لكم. الله يحفظك. يعطيك العافيه.